يا محلى جو المقانيص لا طاب جتنا علوم الصيد ورد ومصادير. يا ربنا راضي المكسوم صابر ولو طاحت العبرة، متأمل الجاي فيه غيوم عبدك فلا ينتهي صبره. الكسر فيني لو 100 يوم من أمرك بثانية جبره، وبأمرك تراني قوي عزوم يمرني الياس وعبره. والحظ لو هو معي معدوم ما قلت من قلة الدبرة، أطيح وأرجع ورد أقوم يكفيني أخذت لي خبرة. ومن طعنة الخنجر المسموم قويت وعزومنا جبرة، واللي في دربي رش سموم ما هو بهمي ولا اعتبره. وقلبي لو إنه غدا محروم صامل اللي جيت باختبره، إن عاش فعله عليه وسوم، وإن مات ما له سوى قبره. وإن غاب لا تكثرون اللوم، خلوه ينزف لكم حبره، السيل لبطة وراه علوم وبطاية السيل من كبره. حنا وسامينا برحلة قصيرة، يا حظ من له سمعة تملي العين، سلام. والموت درب وكلنا في مسيرة، يعني بنرجع له ولا ندوم حيين، نمشي ونركض والخطايا كثيرة، سلام. وبعدين صوب القبر ماشين ماشي من حط هالدنيا بعينها صغيرة، أنا أشهد إنه عارف إن دربها زين. ومن ذاك ويلات المرض في سريرة ما يشبه اللي ينام نوم السلاطين، ومن لف كل الكون ديرة بديرة ما هو مثل مسكر الدين بالدين. ومن جرب الحاجة وروحها كسيرة يفرق عن المرتاح وابو الملايين، لا تحسد الأمير ولا الأميرة. وأوصيك لا تضحك بناس ضعيفين، ولا شفت وجه المبتلي لا تثيره، افزع له بدعوة وحث المصلين، يدعي له اللي عارف إن وش مصيره، واللي بيشمت فيه هو المساكين. رحات هالدنيا ترى مستديرة، دكاترة يا أخوك صاروا مجانين، تحمد الله واشكره واستخيره، وما دامنا في صحة وخير راضين، وإن ما حصل لك ما تمناه خيره، مردها لو ضاقت أعوام بتزين. الله الله الله، جميل جميل، وانت دائما مبارك دائما.